أعوذ بالله من شر القنوات وآلة أعوذ بالله من شر القنوات وآلة تحتوي كل الضلالات وتنشر الكفر والإلحاد في دعة وكل شر إلى أبنائنا ياتي وتهدم الدين في مكر وفي شبه وتشعل الحرب من بين الحكومات وتترك الناس في لغو وفي جدل وكلهم يدعي فقه السياسات جزيرة الشر لا دين ولا أدب وتركض الرجل في إشعال ثورات وزد على ذاك أنواعا منوعة برامج تنصر العزى مع اللاتي تركتها راضيا بالله منتهجا نهج الهداة وأرباب الكمالات وأحمي الدين من غارات ذي دغل وأحفظ العقل مع عرضي وأوقاتي وأحمي الدين من غارات ذي دغل وأحفظ العقل